العظيم نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور النفوس من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا ثاني له ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله الشفيع ورسوله الأحب إليه، هو آخر الأنبياء وأفضلهم في سلسلة الأنبياء والمرسلين، والبشير والنذير، أظهر الله دينه إلى الأبد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا حبيبنا يا ربنا صل على عبدك المحبوب وعلى أمته المؤمنين، وبارك على أزواجه وعلى أولاده الجسمانية والروحانية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبنت النبي فاطمة سيدة النساء أهل الجنة، وابناها الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وسيد الشهداء عم النبي حمزة، وعمه الآخر صاحب البركات العباس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وقال عليه الصلاة والسلام: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. وقال أيضا: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والسلطان ظل الله في الأرض، من أحال سلطان الله في الأرض أحاله الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم